بس قول يا الله، بس قول يا الله راح تفرج. انتظر اللي ظلموك، اللي ظلموك باوع، بس انتظر وباوع، شوف ربك شو راح ياخذ حقك حقين. والله مو شيخ عشيرة ولا غيره ولا غيره ولا يقوى قوي، راح ياخذ مالاتك مربع من كل ما ظلمك. حسبالكم هيته كل من له؟ لا، ربك بالمرصاد، بالمرصاد ربك. انتظر وشوف، شوف ربك شو راح يسوي. ليش تستعجل على رزقك؟ تعلمت من الحسين أن أكون مظلوم فأنتصر، ما يخالف، احكوا علي، شوهوا سمعتي، ايش ما تسوون سووا، الله موجود. يقول باوع، انظروا يا عبادي، شوفوا ذول الناس سووا بهذا المؤمن، شوفوا سووا بي، وبعد ما ترك صلاته ولا صيامه ولا مصلايته ولا عبادته ولا تسبيحه، وكل يوم يحط له مصلايه بالليل ويقول يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. إلهي أنت المحامي وأنت القاضي وأنت القائد وأنت الحارس وأنت كفيلي وأنت وكيلي وأنت كل شيء. ويقول له حسبي الله ونعم الوكيل على كل من ظلمني. كل إنسان مظلوم خلي يسمع هذا المقطع ينتصر، والله نفسيتك ترتاح. وبشر الصابرين، وبشر الصابرين. حياكم الله.